السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإخوة الكرام. هذا الرد على هذا الأخ اللي راه يقول وانت وين راك، في فرنسا ولا في إسرائيل؟ باش نحطكم في الصورة الإخوة الكرام، هذا اللي راه يقول انت راك في فرنسا ولا راك في إسرائيل، أنا أخي الكريم راني في الجزائر، وكنت نحكي على يعني كنت نطالب بحقي كمواطن جزائري بالعيش الكريم والعمل والسكن في هذا الوطن الغالي اللي ضحوا عليه جدودنا ومات عليه ابائنا واجدادنا باش نعيشوا بسعادة وكرامة وبشرف هذا الوطن. خاوتي العزاز، العباد اللي كيما انت هما اللي خلاو الجزائر ما تقدمش. يعني كي تطالب بالحقوق تاعك في العمل ولا في السكن تولي فرنسي ولا تولي اسرائيلي، يعني يا يرجعوك فرنسي يا يرجعوك اسرائيلي. الاخوة الكرام، من هذا المنبر انا نقول لك بلي انا جزائري وافتخر، وانا من ولاية بومرداس، واطالب بحقي المشروع الدستوري المكفول دستوريا في العمل. راني طالب من هذا المنبر في حقي الدستوري في العمل والسكن والعيش الكريم. تحيا الجزائر، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.